اهلا بيكم ريفيو جديد، والنهارده ان شاء الله هكلمكم على اكتر لاين انا بحبه جدا وعشقته وما اقدرش استغنى عنه حقيقي، الجيفنجي. النهارده الريفيو مختلف شويه في ان انا جايبه لكم كذا نوع من الجيفنجي. انا عشان عاشقه للنوعيه دي فقلت هجمع بقى منه كذا اصدار، على امل ان هو هلاقي حاجه جديده مختلفه في كل اصدار، ولكن انا حسيت ان هم شبه بعض فقلت لازم اطلع لكم بقى بريفيو اكلمكم عن الحاجات القريبه من بعضها قوي كده، علشان انتوا لو بتحبوا التغيير زيي وتنوعوا ما تجيبوش حاجه يعني نفس متشابهه الى حد كبير، وتحبوا ان انتوا التغيير يعني زي وكده وتستمتعوا بالنوتة بتاعة الجيفنجي. اول حاجة النهاردة هكلمكم فيها الجيفنجي لايف ريزيستابل. تمام يا جماعة، ده البرفان الرسمي لسمر في المسلسل التركي الشهير. انتوا عارفين سمر ومهند وعدنان بيه والمسلسل الجميل دوت، هو ده العطر الرسمي بتاعها. فهو من العطور الزهرية بالدرجة الأولى، هي نوتاتها متنوعة ومختلفة. بما اني بقى بحب اتكلم عن كل ما يشتمل عليه العطر يعني، فانا شايفة ان هو البرفان ده من الحاجات الثابتة اللي بتليق اكتر مع الناس البيضة. زي ما قلت لكم هو ماشي مع سمر التركية ديت، فانا شايفة ان هو بالدرجة الاولى بيمشي اكتر مع ممكن برضو الجماعة القمحويين اللي زينا كده يجربوه، ما فيهاش يعني، ممكن تليق عليهم جدا يعني، واي نوت. ولكن انا بحب اقول ايه كل ملاحظاتي على العطر ده تحديدا. هو برضو من الحاجات الثابته الجميله المختلفه المميزه اللي هي مش منتشره نهائي، مش زي بقى الانواع اللي انا قلت لكم انا قفلت منها جدا بسبب ان هي منتشره بطريقه مش طبيعيه يعني. فالناس اللي بتحب دايما تبقى مختلفه طبعا انا برشحها ليها. اللاين ده برضو هيعجب اذواق كتير، الصغير والكبير، وتمام شغال يعني. طب برضو انا برضو حبيت بالمناسبة ان انا اتكلم عن بما اني بتكلم على الحاجات اللي شبه بعض، البادي سبلاش دوت قريب جدا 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 يعني من الانواع اللي انا هكلمكم عليها النهارده، اللي هي في وجه التشابه يعني. ده برضو من الحاجات، وعلى فكرة حلو جدا يعني، ايه هو زهري بالدرجة الاولى فهو حلو جدا ان احنا نقتنيه يعني. قريب قوي من النوع الاول اللي انا قلت لكم عليه دوت، اللي هو بتاع سمر ومهند ده. فالبادي سبلاش ده زي ما قلت لكم ان هو الاتنين واحد يعني، ما فيهمش اختلاف. فلو حبينا ان احنا يعني بنحب نعمل يعني كوليكشن من البرفيوم مع البادي سبلاش، فالاتنين دول شبه بعض، فممكن يدونا لمسه فيها قوه شويه، ان النوته بتاعته النوته العطريه تبقى باينه كده. فالاتنين دول شغالين حلو قوي. طبعا الشياكه والجمال في ابهى صورها. الريزيستابل ده من الجيفنجي، ما حدش بيختلف عليه. انا زي ما قلت لكم هو عطر زهري، وفي طبعا النوتة العطرية فيها حاجات كتيرة برضو. منتهى الشياكة، منتهى الجمال، منتهى الرقي في الحاجات دي والرقة يعني عارفين كده انتوا مين اشبهولكوا زي ما عودناكوا بقى بحد كده. هشبهه في رقته بهبة مجدي. شفتوا انتوا هبة مجدي رمز للرقة كده والرقة، حاجة كده اهو. ده حاجة جميلة قوي، حاجة رقيقة قوي. عطر زهري برضو من الحاجات اللي انا قلت لكم ان هي شبه بعضها. فالريزيستابل دوت هو برضو اودو برفيوم، برضو دي من الحاجات اللي شبه بعضها جدا. نيجي بقى لاخر حاجة شبه بعضها من الجيفنجي. تمام، انا عايزه اطلع لكم برضو النوتة العطرية بتاعتها، الفيري اريزيستابل جيفنجي. بصوا ادي الفيري اهي، تمام، فيري irresistible. عارفين يعني ايه irresistible؟
يعني irresistible يعني عطر لا يقاوم، وهو فعلا لا يقاوم. الirresistible دي بس لوحدها، وده كان life irresistible، ده بقى very irresistible. يعني مش لا يقاوم بس، لا ده لا يقاوم جدا، لا يقاوم جدا، عشان النوتة فيه واخدة حقها بجمال يعني، ومن الحاجات الثابتة جدا. طبعا هو في ورود، في ازهار، في منعش، في اورماتيك. طيب نشمه كده بقى. تحفة تحفة. احنا لازم نتعمق كده في البرفان عشان نعيش الاجواء. الفيري irresistible لا يقاوم جدا، يعني حاجة من الحاجات اللي هي ما بيختلفش عليها اتنين. والجيفنجي عامة حاجة كده ملهاش مثيل بجد. شايفين شكلها عامل ازاي؟ very irresistible، لا يقاوم جدا. من الجيفنجي انا بنصح بيه وبشده. عطر زهري بالدرجه الاولى، وثباته عالي جدا، ويليق مع كل الاعمار، وممكن كمان في خطوبه، في فرح، في مناسبه. فانا بنصح بيه بشده، حلو جدا جدا جدا. انا اصلا عاشقه للجيفنجي. اتمنى تجربوه وتقولوا لي رايكم. باي باي، نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.